حبيبتي. يلي وعدتني تمر علي. صار عندنا اربع حروف. مو متابعين. شو تراوين؟ ها؟ اثنين مشابهات واثنين ما مشابهات. شلون بهالحالة؟ ونس. لأن اربع حروف. لأن اثنين يشابهات وذني ما يشابه. قولي له ابو جنة ربحنا ذني. لازم ستة. اي قولي له. بعدين يمكن. شنو غسلي لنا الخضرة يمو، حضريها حبابة. غسلي لنا الخضرة. اي. ويا الما متغدي هسه كلهم ما متغدين مو؟ يا الما متغدي بس انا لو كلها ما متغدية. وصلوا حبيبي سلامي أمانة الله عليكم، قولوا لضايع منامي أمانة الله عليكم، قولوا ليمتى يجينا. طول غيابنا. راويهم ويا عادي. هذا شوفي. عادي بس لن قراصة لاستيكية حبة. هاي. بنات أبو جنة هاي العلاقة قدها وش كثرها وبس هذا الأربعة. وش يوم وياك اللي هذا جمعتن وين بس ذن الأربعة؟ يوم وياك هواي فتحت ايش قد اللي ضميت. حطينا الحرف طاح. أبو جنة فوزنا بسيارة عليك الله، حتى روح العزيز الله زور وللحمزة وادعي له. لا أنا أريد أروح على العزيز الله. إي روح العزيز الله بيها وللحمزة نزور وندعي لك. جاي بس اكو بس اثنين. شنو اثنين؟ هي العزيز الله. سيارات، هو خلي يفوزنا، أنا ما عندي مرة متضررة، عندي فلوس. عليك الله أبو جنة فوزني حباب. فوزني بسيارة حتى لا كراون، أبو جنة حتى لو كراون صدقني. ها كتبوا لي تم. واكثر من عدد. اي انا مرة ما عندي رجل يشتري لي سيارة، لا عندي اخو يشتري لي سيارة، كل شيء مو عندي. مقطوعة. فوزني ابو جنة حباب. الو مرحب حبيبتي، تفضلي. من هاي؟ يعني ما اعرف هاني يا حبيبتي، قول امريني. ها اهلا وسهلا بيك قلبي. لا انا بالديوانية. شنو عندك صالون؟ مو هو محمد اللي يخابرني اللي اجي. عادي قلبي، هو شو وقت ما هاي يريدنا اجي عادي قلبي. هو انا هسه فاتحه بث، اذا تردين هو خلي يخابرني اجي عادي. ها ماشي يا قلبي ماشي. هلا بك هلا بك، ها هي قلبي، هلا بك حبيبتي. لا تقول انا من طرف الصالون محمد العبيدي، بس هي ما تقول صالون محمد، تقول مودي. قلت لها من هو مودي؟ ما اعرف مودي، ما اعرف مودي يعني. بعدين قالت لي صالون محمد اللي عرفتها. شو ما ادري غير هي قدام كانت تقول مودي، وانا اعرف انا مودي، وصدقوني ما اعرف مودي، وهم اسمائهم يختلفون. ايش سمك اليوم؟ رحت الكربلاء؟ لا، راح اخلي شو اسمه ينقلونها، ادز محامي ينقل الدعوة من كربلاء للديوانية، ما اروح الكربلاء انا. محامي ينقلها، عندنا محامين ابطال وسباع وينقلون لي اياها. علاوي، اصدقاء علاوي، يعني شوف لنا محامي، علاوي شوف له محامي. اقول لك امير، عندنا خبز لو ودي خبيز وشانك وطرشي لا طرشي، خاف على كلياتي، انه تعبانات يوم حلو يوجعني. حبيتك. هذا كبسول عندي باقي. وين نقعد ناكل؟ محمد شكرا، مبروك على اليمن خيا، مبروك. تباركين لي على اليمن، عرفتي؟ تباركين لي على اليمن، على شنو تباركين لي؟ هذا وين الراوتر؟ الراوتر وين راح يا زنيبه؟ يا زنيبه، الو، راح ناكل بصل وشانك. الو، اهلا، تفضل. اي تفضل. اي يعني انت الدكتور، انت بالمنصور؟ ها يلا ماشي. ما كيفكم، مش وقت ما تردون دزوا للسيارة، دزوا لكروجك الديوانية، بس اللي يريدني اجي. اما تدز للسيارة ما تحول لكروة اجي. اي قلبي فاتحة بث ثاني، خلنا نخلص البث وخابرني. ماشي، هلا بك. ما ادري، يعني يجينا احساس على الناس، ما اعرف ليش. انا خطي كان مقفول، استوني فتحته، من انام اقفله خطي. ضوجني الوادم، اروح انام. ضوجني الوادم، اروح انام. ضوجني الوادم، اروح انام واقعد. هسه قعدت ميتة من الجوع، ميتة من الجوع قعدت. اخ يمي، هسه اكل شانك. هسه ايش تردون؟ الو، تفضل قلبي. عن شنو؟ وين الشعلة؟ وين صايرة هاي؟ ماشي تدلل، شو وقت تريد؟ هو هسه بنخلص البث خابرني قلبي. هو هسه فاتحة بث ثاني، شوية وخلص البث وخابرني. ماشي، هلا بك. راح اسد الخط، يخلص البث وخابروني. انتم ورا البث ماكو ولا واحد يدقدق علي. اريد اقوم اغسل خضرة. علاوي فاتحة بث، شو تريد؟ تشعر في الجوع. تشعر بالجوع؟ راح اغسل لنا الخضرة، يلا حباب. قاعد يقولون سمك، امشي اغسل لنا الخضرة حباب. ماشي. على ليش ما تتسخر عود؟ ما أدري. جيران نزلوا بالطرف يا يما احبهم. ها سمعت؟ اكو بعد هو يمشي قال لك ليش ما يتسخر؟ اقول له اغسل خضرة ما يتسخر، اقول له سوي هيك بس يطلع من الغرفة، اكل ونام، اكل ورجع نام. انا بالنسبة لي بس وحده اكل، ما يتسخر والله، بس اكل ونام، اكل ونام. شنو التعلوم هذا؟ بعد شوية ياكل يشبع ومش السف. خدري الشاي خدري. ناكل بغرفة تمير. خلينا نجيب حبيتك. حبيتك مو حلوة ذن علي لعب النفس، مو بنات حلوات لو لا؟ ما تقولن حلوات لو لا؟ ما احسن حلوات. على شنو مبروك؟ غير على شنو مبروك؟ ايش حصلت لي؟ تبارك لي. حصلت لي بيت، حصلت لي رجل، ايش حصلت لي وتبارك لي؟ اريد افتيم. تبارك لي علي من؟ اي نشغل مروحتنا ونقعد هنا. شوفوا اجانا امير. اريد اقعد هنا اني اكل اتغدى. وخر وخر. وين الخضرة؟ الخضرة الخضرة ما رايد من الدنيا الخضرة. هذا الموبايل لا لا اشتريت اليوم، غير اليوم كنت بالسوق. امير تعال تاكين؟ لا مش تاكين؟ اي هاي عندنا بصل، جبت هاي عمي. غير هاي الخضرة امير، امير شو القضية؟ هاي خضرة تاكين؟ انا عبالي بالثلاجة ساعدوه. تعال تاكين؟ ما ليش؟ امير تودي الاثير؟ تعال هاك. كم سويت تكرار؟ مسوي يمكن ذني بس اثنين مو؟ انا عندي واحدة جاية. ها واخري بيشت. انا مصطفى. هاك بيبسي لكم وانا ما اريد بيبسي. هو اشتريت لكم قواط وبطاله. هذا لي غير. اخذ واحد اثنين اشتريت من ذن هذا. وهذا لي. اي بس اشتريت اثنين. بس هذا لي. ابوي اخذه بس هو اشتريت اثنين اني. بسم الله الرحمن الرحيم. يا هل ياكل شانك شوني؟ كرار ما عندنا سمك بعد؟ اكو واحدة في 15 ريال بالماء. علاوي ما تقوم تحرك روحك تعطي السمكة خلي يقلل لك اياها. لا انا قطية. حط لي اياها هو يقلبها، كاش بيه هو صغيرون مو نار كذا خوير. تو ما بس حطها على الطريقة هو يقلب. بس هو هو يغسل. هو يغسلها يابا، هو صغيرون منه هسه خلي يصحوا لجماعته يطلع يسف. لا ياكل مو مال اللي تجي فيهن. اي فقط يجطي ما كان. ليمون. اعطيك من سمكتي تعال. ليمون. ما له خلق عاجز. انت عاجز ما حارك روحه. جاء راح ليركض. مش يركض صح حتى ما جاء يركض. تعطيني؟ تعال سوق لفة علاوي. دحيم صديقك. ما بطلت عدله على صاحبه. هذا مندوب. ها؟ مندوب. انا حطلع لماما. ماما يهدون على الشربة هي بس جيبي لي خلينا نشوفهن. الثانية هن. اي ذني. بس جيبيهن. ايش بيك يما امشي. اي هذا النهاش. بس إيه كرار اقف هنا يم اكلي هسه يجي كرار. مزاج من كذا نتم عليه عزل عزاني. ها امير. ها شوني؟ كرار قيمك خلينا نشوف هنا. بس ابقى هنا دقيقة. لا قيم. ها شنو؟ شنو؟ قايمة كلها. واضحة بيت؟ تعال. ياكو طالع. ابقى يمك لي يمه. ياكو. لا ماكو شيء بس ابقى يمك لي. بس وخر عني. ما ترى تعبتك؟ يلا نرجع لسميشتنا. أكلة ما تتفوت، فجل. بس. هذا بايسكل عندي واحد سفلي. سف. كيف احط لك سمك لو بس خضره وهاي؟ ما يقدر. ليش؟ بايسكل يا حبيبي. ما راح تشتغل ليش هيجي؟ وين اللي قلنا؟ نمت من الظهور لحد هسه اللي قعدت ميتة من الجوع. تعرفون شنو واحد ميتة من الجوع قعدت. باكر الجمعة، وحسبين حسابتن باكر الجمعة. قلت راح اصدقك يعني ما شبعت مني، اكمل اكل وافتح الشد. شنو قاعدة اتغدى انا العصر؟ ها؟ اكمل اكل وافتح الشد. يلا يلا bye bye، اكمل اكل وافتح الشد. Bye bye، اكمل غدا وافتح الشد. لا شو دني قبل قام كتب لي لا شوني. يلا خليك، مو انت شنو ما شبعت مني؟ شوني؟ شوني؟ أشوف بكة تاكل ليمون. فشي بس لازم تشوفك انا كنت هسه. امير جايبه لك عسل ابو ليلي. هذا ليمون، هذا شنو هو؟ حزرا. يلا كل تحزر شنو هذا؟ هذا شنو هو؟ حزرا شنو هو هذا؟ فجل عندي بصل، بس اليوم مشتهى فجل عندي. شكرا على الدعم. والله احط لها تلفزيون. شوني؟ في تكسر خاطر؟ تكسر الخاطر. عصيح شلون يجيب لي راس مع دجاجة هسه؟ هسه تجي نقوم هناك احط سامو هنا. نوديها في طريقة. ابو شيشير تريد سميكة؟ ابو شيشير ما تجي تاخذ هاي السمك تودي هناك البزونة خطير. امير ما عندنا شيء احط البزونة خطية تصيح لها. هاي حطيها بالقاع، حطيها. شلون بالقاع؟ انا في اسمها. نعم مقضي يحط لها بالقاع. حطيها هذا. خلنا نصيح لها تعال. ايه الطشرة هنا صيح لها. هاك هاك صيح لها هناك هناك تعال صيح لها. هنا الطشرة صيح لها هاك امير صيح لها لغاك. صيح لها. هناك شو وين طلبتها جوا امير شو قضية؟ امير ما تعرف تكسر هذا البطال؟ يا بطل. مال هذا باريس. شكرا على الدعم قلبي. شكرا. وياكم ليمون باريس. شكرا قلبي. الليمون وفجل، ليمون وسمكة وفجل وبصل. ليمون باريس وبصل أخضر وسمكة شانك وفجل وتمر وتمر. وتمر لذيذ، تمر لذيذ وشعنة طيبة. وفي التمر وكم نشان كتاج. ها؟ صح لا هذا الكلب طياه صح لا الكلب. طيب شو احنا بنوقفها. شكو؟ اسمع. باكر الجمعة. يلا بيع لك الحوايج حتى ما اشتري غيرها من سوق الجمعة. بيع لك؟ شكرا من قلبي. ابيع لك؟ اوديك ذاك البيت بيه حوايج حلوة. تشتري؟ خضرة وشانك، الشانك لذيذ. باريس طيب. التمر لذيذ. هسه شو نسوي؟ نشيل الاكل واغسل وجهي. اغسل وفرش سنون وجهي. هسه جيجي، هسه جيجن يا بنات. هسه.